اليوم رح احكي لكم عن اغرب وانظف مي شفتها بحياتي، السبب باخر الفيديو. سلام من صفحة سافر مع بيرو. اليوم نحن بمرسين تركيا، بمنطقة كتير حلوة اسمها يابراكلي كوي، منطقة شي ساعة تقريبا عن مرسين، فيها مناظر بتاخل العقل. مثل ما شايفين بالفيديو المي نظيفة لدرجة انه بتقدر تشوف كل شي تحت، كلها عصافير وخضار وشجر. منطقة من احلى المناطق شفتها لهلا بتركيا. بصراحة تفاجأت جدا انه شط بهالجمال كان مجاني. خلص بتجيب بشكيرتك بس بتحطها على الكراسي، حتى في كراسي هنيك جاهزة وبتقعد. وهلا صار لازم اخبركم ليش المي غريبة. رفقاتي ما كانوا يقولوا لي ليش، قالوا لي انزل انت بتقلنا ليش المي غريبة تحت. وفعلا قررت انزل اسبح، وتفاجأت بصراحة وقت نزلت بالمي. المي من تحت سخنة جدا ومن فوق باردة كتير. المي عبارة عن مية بحر مخلوطة بمية نبع عم تطلع من جوانب الشط. يعني حتى جربت دوق المي من فوق طعمتها حلوة، بس بنفس الوقت من تحت هي مية بحر مالحة. بصراحة شعور كان غريب جدا، كيف انه نص جسمك التحتاني دفيان ونص الفوق بردان، وما بحياتي شفت هيك مي قبل. منطقة بتجنن، حتى فيها مطاعم وفيها كافيهات إذا الواحد بده يشرب قهوة. وكانت من المناطق اللي ما بظن ابدا رح انسى زيارتي لها. شكرا كثير على متابعتكم، ودعمولنا الصفحة ب like و share وتعليق.